اللي هو jus de citron. نزيدو شوية ملح، واختياري ايضا اللي يحب يزيد شوية فلفل كحل. انا ساعات نديرو ساعات ما نديروش، هاد المرة ما درتوش. donc نخلطوا الصلصه تاعنا مليح، وصدقوني هاد الوصفة تجي بزاف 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 بنينه. على بالي الا جربتوها رايحين تعاودوها، على بالي كامل العائلة راح تعجبهم، حتى دراري صغار يحبوها. نحط الخيار في الصلصه اللي كيما شفتوا كان على شكل شرائح رقيقه، ونخلط. هذا وش فيها السلطة ديالنا، وتجي كما قلت لكم بنينه. نتمنى انكم تجربوها، وكما شفتوا راهي فيها مكونات صحية، راهي غنية بالفيتامينات، غنية بالحديد، غنية بالكالسيوم، يعني القيمة الغذائية تاعها راهي مرتفعة.